31 عاما. احيانا نحس عمري بلي اكبر بكثير من 31 عام، باش ما نكذبش عليكم. يبقى العمر مجرد رقم. الصح كم عشنا فيه هذا العمر، كم عشنا فيه من تجارب، كم عشنا فيه من خيبات، كم تعلمنا فيه من دروس. ان شاء الله اعمارنا ربي يبارك فيها اجمعين، انا وانتوما، يبارك لنا في حياتنا ويبارك لنا في ارزاقنا ويبارك لنا في كل حاجة. وان شاء الله عمرنا نسخروه في الحاجات الملاح، في فعل الخير، في الحاجات الطيبة اللي نلقاوها كي نكبروا ان شاء الله يا ربي. شكرا لكم على كل رسالة لحقتني، شكرا على الحب، شكرا من البارح 12 تاع الليل وانتم تفكرتوني تبعتولي. شكرا لزوجي الله يعطيه ويمنيه قد ما نقول له قليل في حقه. هذه هي.